أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسيم ميم. सीन नहीं है बेटा, सीम मीम के ऊपर तशदीद है, सीम बोल। सीम मीम। قاسم تلك آيات الكتاب المبين. تلك آيات الكتاب المبين. نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون. نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون. إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة. إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة.